السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. اليوم الفيديو حبايبي شوي مختلف لانه بنتي الصغيرة مرضانة كتير وما قدرت اني اعمل ولا شيء. بس قبل ما اشرح لكم خلينا نذكر الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ولا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. والما اشترك في القناة حبايبي ينزل على السريع يشترك في القناة، يفعل زر الجرس ليصلوا كل شيء جديد مني. واهلا وسهلا فيكم جميع، والحمد لله عيلتنا عم تكبر، الله يخليكم يا رب والله يجبر بخاطركم يا رب، وكل عام وانتم بالف خير وينعاد علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة يا رب. وان شاء الله عيد الجاي، عيد الكبير الجاي، بنكون كلياتنا ان شاء الله على جبل عرفات. حبايبي هلا رح اقول لكم ليش انا ما بصور وما يعني بنتي الصغيرة صاير معها التهاب حلق والتهاب امعاء، الحمد لله رب العالمين. وانا بنتي من النوع لما بتمرض يعني كتير بتصير نقاقة وبتبكي يعني بتصير انسان تاني، عرفتوا علي؟ فانا لاجل هيك حتى حوسة عيد ما عملت، يعني ما عملت ولا شيء، بس حيطتها وباركة ما عم تتركني طول النهار، باركة بحضني متشطحة جنبي جنب ابوها، ما عم تتركني ابدا. فهي هون عم بصور لكم وانا اخذتها عند الدكتور. هو كان يوم ما شاء الله، هذا اليوم يعني بركنا عند الدكتور أكثر من 4 ساعات ونحن عم نستنى دورنا، الحمد لله رب العالمين. فقال لي الدكتور صاير مع التهاب حلق والتهاب أمعاء، حرارة فوق ال 38، اللهم صل على النبي، واستفراغ، الله يعزكم بوجكم ما ورد، يعني تستفرغ، يعني كانت كثير البنت مدمرة يعني، وبكى ونق، والحمد لله رب العالمين. بتمنى منكم ما تواخذوني عملني ما بنزل شيء او هيك، يعني عملني ما بصور ما بنزل، يعني والله العظيم بتمنى منكم تقدروا ظروفي، والله يعطيكم الف عافية يا رب. وبدي منكم كلكم بالتعليقات تدعوا لي الله هيك من عنده يشدنا ويشدكم بتوب العافية يا رب. وانا اذا من النوع اذا يعني ولد من اولادي مرضان او شيء يعني بتربط، ما بريد اعمل شيء ابدا ابدا، بضل اني باركي عمال بشوفه بده يطيب، طاب ايش صار معه، نزلت الحرارة طلعت الحرارة، يعني والله العظيم باركين ماسك جهاز الحرارة جمنا، العفو دواء السخونة جمنا، الالتهاب، يعني كله انا باركي على اعصابي انه بس بنتي الله يشفيها ويشفينا يا رب تطيب ويمشي حالها. هون رايحين على دكتور العيلة كنا انا وجوزي لنجيب شوية تحويلات للاولاد وهيك، فطلعنا من كمان هذا عنده بركت وقت كتير طويل لخلصت دوري، ورحنا عند دكتور الأطفال كمان أخذ كتير وقت عند دكتور الأطفال. لهون حبايبي بكون الفيديو خلص تبعي خلص. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد مني، وأهلا وسهلا فيكم جميع. وشكرا على تعليقاتكم الحلوة وشكرا على لايكاتكم، وبتمنى منكم عن جد ما تواخذوني. كل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.